فيكش عادل فضيلة، يلزم حوته كبيرة باش الخير يدز ويجيبوا لنا برشا صغار. ما تخافش وراس اختي، الحوته تززينا وتفطرنا الكل ونشبعوا. ليه؟ انا مش نحكي على الفطور يا غلبة، انا نقصد قد ما تبدا الحوته كبيرة قد ما باهيلهم ليهم وليا، سامحني، ولمستقبلهم. يا للا تهنى، غدوة عالصباح نمشي بيدي لل marché ونجيب لك شهوتك، نقصد حوت السابع. هيا تصبح على خير تو. تصبح على خير يا فضيلة، ان شاء الله ديما هكا فرحانين. كنت حدا خالتك جنات، شوف رات عيني ورات والشحة والطمع نتاعك المخلوقة ما راتهمش عيني. سامحني وليدي، حصلت قلت ايه لو كان جليدي والله على شحة جنات لما نحل لها حكة سردين. جنات ضيف زروسها الكعبة مناني تطلع لها قرعة. لا لا، مش قرعة، سردينة. كي باش تشري حوتة كبيرة فاش قام نشرو.